ام زياد، وهذا المبلغ ام زياد مد ايدك وخذيه. عيوني، يعطيك العافيه. حسبيهن. يما صفاء، لك الجنة انت والداعمين كلكم، الف رحمه على والديكم يا عيوني، والله ما قصرتوا، والقران الشهيد نقذتوه. راح اوديه للدكتور واسوي البيت وادعيكم يا عيوني، الف رحمه على والديك يما. انت احسبي لنا الفلوس، تاكدي منها. تحسبين؟ ذبيها 25 يا صفحة. يا الله. لا، هاي الخمسة طلعت. يا صفحة 30. حسبي المبلغ. هاي 100. اي، على صوتك. 300، 400، 500، هاي 600، هاي 700، 700، 800، 900، هاي مليون، هاي 100، 200، 300، 400، 500، 580، 1,000,580، وألف رحمة على هاي أمانة والديكم. الله ورسوله. صحة وعافية. الله ورسوله. وليحفظكم وليحرسكم، وألف رحمة على والديكم، والله راح تنقذ إلي يا ابني. لا، بخدمتك. ألف رحمة على موتاك، يفرج على حجي، خير. احنا نترخص. فدوة. يلا في امان الله. داعمين والصفاء، وان شاء الله يقصرون صفاء، وهذا ابو احمد يوصل خدمه. لا والله. زين. والله. ابو احمد لا. وصل الامانه يا ابو، هذا صفاء ويا. حبيبي وجود. هاي الامانة وصلت والحمد لله والشكر. دلل. شباب، هاي الشباب اللي تبرعوا لها مرة من امريكا ورامز اللي تبرعوا لها. ويحيى، هذول اساميهم. انا بالنسبة لي اي واحد منك لها تمام، انا مجرد قلت لك هو واسطه ووسيلة. الولد جماعة ميلاد العقراوي، سرمد وفراس ورامز، هذول جماعة ويحيى وفراس. لان ابو احمد قال كل ما انا حولت له 1200 دولار، هذا الرجال ابو احمد اللي هو استلمهن وهو اللي راح ودعم، تقريبا عندها 300 الف نقطة وشويه. السلام عليكم. هلا ابو احمد. شلونك خالد؟ شلون صحتك؟ اول شغله رحم الله والديك وتعبتك. لا خالد، تأمر امر انت. رحم الله والديك. والديك. شو اخبارك ابو حمودي؟ والله الحمد لله بخير، اذا انتم بخير. ابو احمد، شنو فيلم هاي الحوالات؟ اكو مثلا انت داز لي مستلم 400 دولار، مستلم 488، وداز لي 400، 588. وضح للعالم. ايه زعيم، هاي الحوالات تجي من امريكا يصرفوها على 116 ونص. زين. وموجودة الاوراق، يعني موجودة الاوراق عندي. لا، لا، عمي، طبعاً. هاي طلع. مال ستيفان. صح. مال ستيفان هاي، بالنسبة لستيفان صرفت على 116 ونص. باقي الحوالات يعني شلون محولين البغداد، الولد البغداد وابو بغداد حول لي الي يتصرف على ما موجود في بغداد 147. صح. فهيك صار الاختلاف، وش اسمه فراس حول لي على زين كاش ورقتين، صار 290، وقطعوا مني 5000، صار 285. زين. زين، وهاي الحوالات مسجله يمك كلها، دزت لك اياها بالفلس، يعني على قد الفلس مال. عاشت ايدك. عندك هسه الحوالات من ميلاد وجماعته وفراس الزيرجاوي ويحيى الكرخي. وستيفان. ستيفان الولد كان هم موافق، 100 من ابو احلام 100 دولار و300 من مرة من أو وصلتني 400 دولار من ستيفان. هي 300 مال مرة و100 مال قصي. المهم الجمعة كلن سوا. اي، انا قلت لك اجمعهن حتى لا تدوخ منا ومن هنا. فاكو ناس بامريكا جماعتنا، وستيفان يعرف هذا الشيء، فما يقدر يحول او قبل يدز لستيفان وستيفان يدز لك هيك مثلا، انا متفق وياهم للعالم. والله يا ريت ستيفان يحول لي، لان ستيفان من يحول لي ارتاح اني، منفذ واحد اروح له. اليوم رحت للسيديه، رجعت من السيديه رحت. ابو احمد، تحكي انت يحيى من بلجيكا، فراس من بلجيكا. اي صح. تفهمني؟ فشلون يدز لامريكا وانه صعب عليه. يلا المهم احنا تعبنا، صح تعبنا اليوم، لان التاكسي من 9:30 لل2:30 يدق. انا بخدمتك أنت. حمودي. ان شاء الله ماكو تعب. إي هي والله. مرة محتاجه، انت لا. شفت بيته، شفت حالته، لا. محتاجه هي؟ بيته محتاجه والله، خطيه حيل محتاجه، حتى التواليت الخارجية تكرمون ما بيها باب، برده حاطه المرة. زين، واكو شغله صارت، يعني من طلعنا انا احمد ابني مسوي عملية بظهره، فتح ظهر، سحب الله يشفيه. فقرات، ويعني اليوم خطيه تاذى، يعني حتى اللزقه مال ظهره شالها مال العمليه. فهي من شافت، من طيناها الفلوس وشافت، من طلعنا انطته 100,000، 100,000 للمرة خطية، وشبكتها وقامت تبكي. رحم الله والديك انت وحمودي ذهب، مو اول مرة. لا بالعكس والله، يعني كملنا من عندنا شيء بسيط، يعني ما اقول لك شيء هذا بخدمتك. شيء بس انا بسيط. أعوضك. انا ابو احمد بصراحة لا لو ما يا أثق معود. بيك، انا لو ما اثق بيك واعرفك شنو انت ما ادز بيدك سنت واحد، بس انا اعرفك انت على رجال راسي، أنت على معدل. وهاي الامانة مال العالم. والله. تفهمني؟ والله هاي العالم اللي الليل كله ما نمت اني على مود بس يجي الصبح، على مود راح اسلم الامانه. رحم الله والديك، من الزينات والله. لان الامانة ثقيلة. خالي هي مرة محتاجه، وانا يوم ساعدتها بحسابها، اكو بالتيك توك عندها هم فلوس، ما قلت لك اسحب لي اياها انت اياها؟ قلت لها، حكيت وياها وستيفان وياي على الخط، قالت سحبتن. بالعافية عليها. يعني هسه المرة تقريبا وصلها فوق ال 3 ملايين ونص تقريبا، يعني على الدعم اللي عندها. اي نعم، بس فرحت كلش وهي تي تصعد، يعني تسولف، حياوي تحكي، الذهب. تشكر الداعمين. بعد روح الذهب، شلونك؟ تفضل. دقيقة دقيقة بس لحظة، خليني اقول لك، اذا استلم مالتك، استلم مالتك يحيى الكرخي 240، مستلم على 120. دقيقة، هذا يحيى الولد ابو 200 دولار، تفضل يحيى. ايه. حبيبي، السلام عليكم شباب كلكم. بالنسبة للحواله مالتي، انا من احولها من بلجيكا. اني ادفع فلوس التحويل، اني ادفعه بحيث اللي يروح يستلم منك يستلم صافي. ليش؟ راح تقول لي ادفع 100 يورو، ال 100 يورو تسوي تقريبا 109 دولار او 110 دولار، تتراوح هيك. 109، 109. 109، فاني التسع نمر هذني، التسع نمر الفوق اعطيهن مال تحويل، يروح يستلم منك 200 دولار صافي، لو ياخذهن دولار، واذا ماكو دولار على سعر يومه يروح يستلمه عراقي. فاذا المكتب ماخذ من عندك هيك فالمكتب بايقك. واني باكر الصبح راح اخابر هذا الشخص اللي هو هنا اللي انا احول من عنده، اذا اكو هيك شيء راح اروح اشلحن من عيونه. ماشي حياوي، يلا، حتى لو هو مستلم 240، اذا تحسبها على 47 فرق 40000 دينار. 40000 دينار. إي. زين، انا مطي 18 يورو، مطي 18 يورو مال تحويل، ليش؟ اعرف حياوي حياوي، شوف، انا قبل فترة هم حولت، انا بالنسبة لي حولت الشاهنده وهم باقوها، ذول المكاتب يستغلون. زين، بهيجي حاله شاهنده انا تواصلت وياها، تتذكر بوقتها، نفس المكتب ما عندنا غيره، انت تعرف صفاء. هم باقوها. على نفس المكتب، شاهنده استلمت كامل، ليش هالمرة سلمونا قبل؟ هم باقوها يحيى، قالت لي. باقوا من عندها. هم نفس الحاله. اذا انا باكر راح اروح لهذا الشخص. انت ويا من؟ ويا حيدر تتواصل؟ ايه، ويا برامي، بس انا باكر راح اقول. ايه، احكي وياك ولا هيك وهيك اذا يصير. راح اغير المكتب. ماشي حبيبي حياك. لان تعرف ليش صفاء؟ لان دا ياخذ من عندي. ودا ياخذ منك. اه، دا ياخذ من الطرفين، صح. دا ياخذ من الطرفين. انا ايش قايل له؟ قايل له هناك الناس ياخذون، يعني هاي ال 5000 تفرق عندهم، فحتى عفوا، شو اسمها، اجور التحويل اخذها من عندي، اقول له انا دا اعطي اجور التحويل من عندي بحيث اللي يروح منك يستلم صافي. ما اريد تاخذ من عنده خطيه، اخذ من عندي فلوس تحويل ولا تاخذ من عنده. المهم حجي، يلا يلا حياوي. 20 يورو ما تاثر علي، بس هو 5000 انا افتهمك. تاثر علي. سهله، تحكي ويا ابراهيم ومن يمك بعد مرة ثانية انفضيك. باكر وهاي ما تتكرر بعد، يعني انا هسه بصراحة تفاجات من دا يحكي ابو احمد، انا تفاجات، يعني دا اقول 12 ورقة ليش هيك مستلم هالقد؟ يعني قال هواية خطيه المرة. هسه هاي دازدي هو من ميلاد 588 اربع اوراق، ومال ستيفان مستلم 466، يعني اكو يعني حرام حرام فوق هذا. واليوم هو ابو احمد مرتين خابرني، يعني صارت اشتباهات بهذا الموضوع، بس انحلت، هي انحلت. يعني تقول له ما عندك انت حواله باسمي، لما خابرت وظليت اخابر قال لي عمي من البارحة الحواله واصله، بالبارحه لو رايح بال6:30 ابو احمد كان استلمها. زين ليش دا ياخذ من عندي منا ونوبه اللخ دا ياخذ من الناس؟ إيه، هذا ابو.